دوك انت في ميزك خويا وسيم، شكون اللي يقدر ينفيتيك l'émission تاعنا هذه؟ ماني شايف واحد exact، بالك يكون واحد باليش واحد كان صاحبي قديم، بالك واحد من la famille. D'accord. كاين بزاف، ماني شايف. واحد من la famille، زيد خمم شويه. كاين بزاف الناس، بالك في الخدمه، بالك في، ما على باليش، ماني شايف. D'accord. اعطونا تصويره. شوف rayon. اعطونا la photo s'il vous plaît, la régie. وشنو هاد التصويره؟ يا خويا دوك واش تسينيفي لك la photo هذه؟ آه. وعلاش جبتونا لهنا؟ كيفاش جبناك لهنا؟ وعلاش جبتونا لهنا؟ علاش جات تصويره كيما هاد؟ Non, le principe تاع l'émission ديالنا باش نلاقيو بين الناس ولا كاين كاش مشكل. بين الناس كانوا قادرين يعيطوا في تليفون، يبانوا، كاين بزاف les moyens. حنا مادام لحقوا l'émission هذه، حب يقول بلي ما لقاوش طرق باش يوصلوا لك. كاين طرق، كيما انتم لحقتوا ليا كاين هما ثاني تيقدروا يلحقوا ليا. معليش يا خويا العزيز، دوك حنا بدون اطاله نعاودوا نستقبلوا بشير وسام تحت تصفيقاتكم. بشير راه يقول باللي انت تزوجت مع الاخت ديالو زواج عرفي. زواج عرفي. واش راهم يقولوا لي في المعطيات؟ بشير هو اللي مد des garanties لدارهم باش اكسبتاو الزواج هذايا بلا عقد مدني. S'il vous plaît. تضحكي مرته انت. S'il vous plaît madame, madame, s'il vous plaît madame. شوفي راجلك. Madame. Madame. خدعك انت بيا. S'il vous plaît. تفضلي معنا. انا عارفاك. S'il vous plaît. S'il vous plaît madame. Madame s'il vous plaît، الله يرضى عليك، الله يرضى، باش نحافظوا على سيروره البرنامج. وسيم وش بيك؟ S'il vous plaît madame. S'il vous plaît madame. نكار خير هكذا direct انت يا خويا وجهك صحيح تقول اختي. مشاهدينا الكرام، كما شفتوا معنا l'histoire تاع اليوم شوية معقده، انا والله غير راني على الاعصاب نصارحكم. Donc كما سمعنا l'histoire الاخ البشير واسمو صرات l'histoire، دوكا جات الزوجة تاع وسيم، وسيم يقول بلاني مزوج، الزوجة تاعو حاضره معنا هنايا. Donc madame، واش رايك في l'histoire هذه؟ واش راكي شايفه؟ Je sais pas انايا je suis choquée. وقتاش تزوجتوا madame؟ S'il vous plaît دقيقة، وقتاش تزوجتوا؟ نهضر معكم واحد بواحد، ما نهضروش كاع. Ça fait D'accord. Ça fait 8 mois ملي تزوجنا. شحال؟ 8 mois. 8 mois ملي تزوجتوا؟ Voilà, presque 8 mois. عرفتيه en 2016. 2016. Oui. L'histoire تاعهم bon انت عرفت عليه في 2014 وتم الزواج تاع الاخت تاعك وسام en 2015، حاب يقول une année قبل ما يتم الزواج ملي يعرفك. D'accord. بصح غلطه خلاص يا سيدي، غلط. صحح الغلطة تاعك. كيفاش يصحح الغلطة تاعو دوكا؟ غلط. S'il vous plaît. عطينا حل. يتزوج بها. وانا واش يدير لي؟ رجعني لدارنا. انت رجعك لدارك ولا كما يقولوا المراة تاعو، انا ما عندي حتى ولي deuxième femme تاعو، y a pas de problème. عرفني قبلك، فتح عليا قبلك. عرفتك قبلك، ما قدرتش نعيش معاك، c'est bon. Ah bon، اروح ولي. ما قدرتش نعيش معاك، ما حملتكش، قعدنا عام، c'est bon. دبر راسك. معليش معليش. دبر ما يدبرش راسو. دبر راسك. Non ما يدبرش راسو، نخبطي كاع نعرفو نخبطو دوكا. اخبطي مدام. او اخبطي. نخبطو كاع نعرفو نخبطو. معليش s'il vous plaît. عندك ثروة تخبطي. معليش. C'est bien ولا مليح. كالمي روحكم، معليش معليش s'il vous plaît. دوك نلقاو حل مدام، ما كاش مشكل، واحد فيكم يروح راضي ان شاء الله. شكون اللي حيروح راضي؟ تقول لك يديها هي، شكون اللي حيروح راضي؟ ولا انا نقول لهم je sais pas madame. انا pour moi ما راكش تصحح غلطه هنايا، راك دير فضيحة في le monde entier. ما راكش تصحح غلطه. مدام تهدر، خلي نصحح غلطه هكذا، tu pouvais تصحح غلطه autrement. كاين تليفونات، كاين autre chose، تجيبوا حتى l'émission يشوفوها كامل الناس، نصحح غلطه، هذه فضيحة ماشي غلطه، je m'excuse. دقيقة دقيقة. فضيحة انت اللي جبت، tu l'as invitée، كنا لاباس بينا في دارنا حنا، tu l'as invitée. ما على بالكش بها هذه. هذه حتى من 2014 دوكا باش حتى من دوك باش فكرت بلي كاين وسيم زوجني في 2014. S'il vous plaît, s'il vous plaît, l'équipe, s'il vous plaît. 3 ans après باش فكرت ولا 4 ans، je sais pas شحال. يدير لنا في انا نهضر معاك. واش كان يدير؟ Prétexte وكامل وحنا صابرين. انا من 2016 ملي عرفتو jamais سمعت بك ولا قال لنا راح نشوف واحد ولا. Madame madame madame. وين انت تسمعي بيا؟ وانا واش تكوني باش تسمعي بيا انت؟ ما سمعتش بيك. ما تسمعيش بيا وانا ما سمعتش. نسمعش بك، ما نسحقش كاع نسمع بك انت، ça va؟ شايف ما تسمعيش بيا. يديني بالسيف. ما نسحقش نسمع بك. يديني بالسيف مدام. C'est bon, c'est bon. خويا يدبر راسو. والله. S'il vous plaît, شد واسمه، شد، c'est bon, c'est bon. شوفي. S'il vous plaît. ايه وسام، شوف مع اختك، شوف مع اختك. Bien ولا غير مليح هاد l'émission جبتني ليها انا، كي يجي يشوفك واحد لاباس به، درت الخير في حياتك. معليش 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 madame, s'il vous plaît، دقيقه. انا je veux pas que l'émission هادي تجوز، ما نحبش يشوفوني الناس. معليش، نكملوا tournage. يشوفوني فاميلتي بلي تفضحت هكا. ما تفتحيش madame. Non non, pour moi فضيحة هادي. انت خاطيك. ولا مدام. ماشي واش يكون، c'est mon mari. معليش مدام، دقيقة دقيقة دقيقه. Monsieur, c'est mon mari دوكا. L'équipe, s'il vous plaît, s'il vous plaît، راني نط من الكرسي. C'est bon, mais ça m'énerve. Madame, s'il vous plaît، الله يرضى عليك، باش نكملوا l'émission، ما نجوزوهاش، من بعد ما كاش مشكل، نتفاهموا، ما نجوزوهاش. ما نجوزهاش، ما نجوزهاش. معليش، s'il vous plaît، دوك نلقاو solution وتجوز l'émission normal. هو يولي معايا. ايه، انا نهضر معاك، s'il vous plaît، انا نهضر معاك، انا نهضر معاكم. يا سبحان الله، الحاجة اللي راح تشوفها حل تاع l'histoire هذه، عطينا une proposition، هو يمد une proposition ونسيو نوفقوا بيناتكم ان شاء الله. شوف، كاين حل، هو ماشي حل على كل حال، هو كما يقولوا logique، يجي يدي المراة تاعو. صح، غلط معاكم، وشنو هو الحل؟ يجي من الاخر. يجي يدي المراة تاعو. نديروا العرس بصح. للدار. بالكاطو وكيفاه؟ Bien sûr, bien sûr. Les grands vents وين درنا حنايا؟ انت يعني بعد فكرت بلي دير في صاله. S'il vous plaît، انت يعني شو راك حاب تقول لي؟ باللي زعما تدي يجي معاك نسيم يعقد على الطفله، عقد مدني. يعقد، علاش يزيد يعاود يعقد؟ لا. زواج عرفي مدام، زواج عرفي، زواج عرفي. Confiance هذا c'est كيما يقول خير. قولي لي كلمة الاخرى، la proposition تاعك، la انا proposition تاع نعقد على اخته ومن بعد. Voilà, bien sûr. خلاص، c'est bon. Bien sûr. واش تحقد على مدام. ومن بعد. راكي قابله؟ تعقد عليها تطلقني انا. Madame, madame, madame، ياك شرح الربعه. حنا ربي حل ربعه، انا j'accepte pas اربعه. ياك ربي يحل الربعه. انا j'accepte pas. علاش بصح زوج ماشي اربعه، حنا قلنا زوج ماشي اربعه. Alors là زوج. زوج برك، نص. Non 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 non. زعما نعيش معاها انا. انا نعيش معاك يا خالي. ندير لك دار وحدك. اقسم بالله العظيم لك اني النوم، اني النوم، اني النوم. Madame, madame. تشرطي دار وحدك. انا ما كنتش deuxième، انا je suis la première, je resterai la première، انا ما تقوليش. Madame, madame، هي ال deuxième انا. هذه الاولانية وانت هي قبلي. هي اللي Bien sûr، انت ال deuxième. لا لا، هي الاولى. معليش. Non, jamais. هي الاولى. Jamais. عند ربي، عند ربي، شوفي شوفي، عند ربي انت ال première وانا ال deuxième، بصح هنايا لا انت deuxième لا والو، انا la première, je resterai la première. انا نقول لك حاجه، يعقد عليا. يعقد عليك، طلقني طلقني، يعقد عليها. والله انا اقول لك. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît، دقيقة مدام. فيها، c'est bon. Madame، calmez روحك. خويا بشير، الاخت وسام، s'il vous plaît، calmez روحكم. خويا وسام، نقدر نقول لك ماشي راني نحمل فيك ولا راني نأنب فيك كما نقولوا. انا واش راني نشوف، هاد l'histoire السبه ديالها انت تسال فيها بنسبة كبيره، parce que انت كنت capable، لو كان ما كنت sûr من le mariage تاعك مع الاخت وسام، كنت capable ما t'engager ش carrément. Est-ce que راك عندك toujours des sentiments من الجهة تاع الاخت مرتك الاولى وسام؟ ماشي مرتي، mais تحب الصح مين داك ماشي مين نخمم. معليش معليش، s'il vous plaît. فيها ماشي مرتك. S'il vous plaît, s'il vous plaît. معليش، اسمح لي، لا مازال نتعاود. علاش؟ ماشي مرتك. Normal. دوك نلقاو حل مدام، تكوني غادي. C'est bon. علاش؟ Je reste pas ولا Madame, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Non. S'il vous plaît madame، يرحم بابك، نكمل l'émission وروح. كملش. S'il vous plaît madame, c'est bon, c'est bon. هادشي علاش. Madame, s'il vous plaît, s'il vous plaît madame. انا ما على بالي. انت مش نسمعك خير. Madame, madame, s'il vous plaît، انت راكي عاقده معاها كي رايحه، هي ماهيش عاقده، راهي مريحه مدام. اسمع شنو يقول هو بصح. معليش بصح مدام، دوك نلقاو حل، دوك نلقاو حل اللي يرديك ويرضي le monsieur ان شاء الله ويرضيهم كاع. هذا اللي كان يبان لي ساهل par rapport les cas الاخرين، ماشي ساهل mais parce que le monsieur. انا pour moi ماشي حاجة سهلة هذه. Bien sûr سهله. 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 واش يدير؟ تعاود ي récupérer la dame تاعو، يديها للدار. La dame تاعو واش يدير لها؟ باشا. La dame. La dame تاع الصح اللي راهي مرتو تاع الصح. لازم تمشي باش تحبس. مدام، اعطينا solution. انا ما عندي solution، انا ما عندي solution. انت اعطينا. En tout cas انا ما سمعتش انا هذه. يعقد عليا دابا راسو، يعقد عليا. كيفاش؟ يعقد عليا. يعقد عليك. يعقد عليا. طلب باش تعقد. ما يعقدش عليها. يعقد عليا. راني قابل نعقد عليه. C'est bon. C'est bon. انت ما تهميني. Donc c'est bon. Bon. تعقد عليها. تعقد عليها وسيم هذه. نعقد عليها. إيه؟ ولا شحال تلقاها بعد هذه تجري موراها باش تلقاها. نعقد عليك، داك تحوسي نعقد عليك. Bien sûr. نعقد عليك. نعقد عليك، يعقد عليك. انت. يعقد، قعد معايا هذوك السنين كامل وبعد ما يعقدش عليا. كامل عام كتقولي عام ولا سنين كامل. انا نقول لك من 2015 تقول لي عام. 2015 2016 تزوج بيا انا وكذا. معليش معليش. 7 شهور زواج. ايه وكي 7 شهور زواج علاه؟ شنو c'est bon؟ كل مرة تقول لي c'est bon ما تسكتنيش انا. La dernière question. La dernière question, c'est ما يعقدش عليها. انا je suis pas d'accord. D'accord. Je ne suis pas d'accord. ما يعقدش عليها وسيم. Non, je suis pas d'accord, non. تريح y a pas problème. ليكي. وشنو ça va؟ خونا راك دير لي بيدك هكذا انايا؟ علاش انايا؟ S'il vous plaît. ايه ما ديريش بيدك هكذا ياك، دير لختك هكا، ما ديريش ليا. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. يا وسيم، s'il vous plaît, madame. ما يديرليش بيدو هكذا. انا نهضر معاه. انا نهضر معاه، ما ديرليش بيدك. بالعوكه كيما راكم، c'est bon. ما تجيبها بالعوق قدام الناس. C'est bon. ماشي OK. واحد فيكم ما يزيد يهضر، c'est bon. نسقسيك la dernière question باش نختموا. ومشاهدينا الكرام، كما راكم تشوفوا هذه القضية راهي trop compliquée كما نقولوا. الاخ وسيم، نبوزيك la dernière question باش نديروا conclusion للحكايه هذه. Est-ce que انا نحب نعرف عفسه، مادام لحقت دير هاد les trucs، est-ce que هكا رايح شغل تعقد parce que مازال عندك des sentiments من جهة تاع وسام، ou bien كي جا كي راك هنا في l'émission شغل حشمت المشاهدين حين يشوفونا ان شاء الله عبر قناة البلاد؟ مازالني شوية les sentiments. D'accord. شوية برك. Donc لحقنا الحل ان شاء الله، c'est bon. Donc c'est ça. هكذا مد كلمه، اخزر في la caméra لهيكا، كلمة للبشير واختو وسام. وانا راني زيادة هنايا، البشير اختو وسام. معليش بصح مدام، دوك لازم دير غلطه لازم. انت كيف حليتها معاهم وانا عطيني حل ليا دوك ثاني. نعطيك كلمه، معليش. اسنا حليتها معاهم. S'il vous plaît. انا نهضر معاك. ما تجيش دوكا. تهضر كاع. معليش نهضر معاك ياك؟ يرحم بابك. صح. عطيت لهم حل، هو يعقدها، يعقد معاها parce que مازالوا زعما il a des sentiments. وانا وشنو هو الحل بصح تاعي؟ مدام تاعو عقد معاك، تزيد يعقد معاك ثاني. Ça veut dire que انا حديروا لي deuxième femme فوق راسي بلا ما je suis pas tout à fait. لا لا، مانيش نقول انا مادام، انا محايد. ماشي deuxième femme شغل، bon. Deuxième. سمحي لي، هي la première عارفه en 2014 وانت en 2016. لي شغل انا راني نحكم بالحق، انا ما راني معاكم، ما عندي intérêt مع الاخ وسيم، ما عندي intérêt مع بشير. ماذا بينا نخرجوا بحل ان شاء الله. توعد في الكاميرا. في الكاميرا. قدام 40 مليون. انت واعد بلي ما توعدش، non. انت واعد بلي حنعقد على الاخت وسام وسمحوا لي على كي غلط. Donc est-ce que c'est bon? Solution هذه شنو يسبقوا هادو؟ Non, c'est bien. نصفق لك انا ثاني، نصفق لك، برافو. هاوليك ديه هاو، انا صفقت لك انا ثاني. Donc monsieur وسيم. Bien sûr راه يديها، oui يديها. بشير، madame, s'il vous plaît، خلينا نخدموا، s'il vous plaît، خلونا نخدموا. Madame, s'il vous plaît. راكي فرحانة bien. Madame, s'il vous plaît، خلينا، madame, s'il vous plaît، خلينا نخدموا دقيقه، انا sérieux. Donc monsieur وسيم، s'il vous plaît, s'il vous plaît، انا نهدر، s'il vous plaît. Monsieur Wassim, donc la dernière question باش نديروا la conclusion تاني، est-ce que راك capable ان شاء الله تعدل بين هاد les deux؟ عدل عدل مليح. يا ربي سبحانه يثيق على كيف حل الاربعه. ان شاء الله نقدروا نعدلوا. ان شاء الله تقدر. نسكنها وحدها ساعه. كيفاش تعدل؟ زعما شغل زعما نسكنها. نورول لك. اه تجي تعيش. تحبي نورول لك؟ ولا غير نورول لك. ولا تعيشي. نورول لك، لا لا نورول لك، تفرحيش ما تشوفينيش نورول. انا voilà madame، هاي بدات يتوالفوا بيناتهم ما شاء الله. ما نتوالفش معاها انا هذه، بداو يتفرقوا بيناتكم. ماما ما نعيش معاك. نورول لها parce que فرحانة هي، واش بيك جاية دير في بديتوا توالفوا بيناتكم. قدام الناس كامل يشوفوا فينا. انا je pensais que كي قالت لك نورول لك، انا على بالك شغل. لا لا، نورول لك ça veut dire فرحي فرحي. عطينا افرا. لا لا، بنينا فيلا ان شاء الله يا اخي. لا لا، قلنا يعدل. C'est bon, je préfère. افطروا وخلاص، ما تحاولش تفهم. Donc شوف، سمح لي، c'est bon madame، العقد وقتاش يتم ان شاء الله؟ غدوه ان شاء الله. C'est bon. غدوه الجمعة ما يحلوش. نهار الحد. غدوه ان شاء الله. Donc dimanche ان شاء الله. بصح منا نهار Dimanche ان شاء الله. كيفاش؟ بصح ما يزيدش يبان. C'est bon madame، راكي راضية ب يجي معانا. انا مانيش راضيه. وسيم جي. ما تجوش هاد l'émission. تجوز l'émission parce que درنا لك caméra cachée. Non. Non. هو اللي تيجاك مدام. حبيتي تقتليني مدام. سلمي عليها. سلم عليك، سمحي لي بزاف. يا خو. بزاف حبيتي تقتليني. لا لا لا. لا، مش قادر مدام. انا صورناها. هذه لا تصورك. بصح هي خرجت منها. ايه تصوروا كلها يا ودي، خدمة خدمة يا مدام خدمه. كيفاش حسيتي؟ قولي لنا برك. كي كنت الفوق déjà بالك لا لا، كي كنت الفوق déjà كنت حابة نخرج. J'ai demandé ال caméraman، قلت له est-ce que je peux sortir؟ قال لي سني دقيقه، سني دقيقه، mais صح كنت حابة نرفد روحي ونخرج. سمعت l'histoire parce que علاش قال l'hypermarché؟ Donc على بالي بلي خدمت déjà في l'hypermarché، donc histoire كاينه منها وانا ما سمعتش بها. Donc madame، نخزروا لهيكا كاميرا ان نقولوا صحة فطوركم وصحة رمضانكم وردوا بالكم. صحة فطوركم، صحة رمضانكم وردوا بالكم. تصفيقه حارة. شحال قبلي قالوا لسليم انا.